والصلاة والسلام على النبي الأمين. صلى الله صباحكم بكل الخيرات والبركات. اليوم مع وصفة لعلاج السعال. يؤخذ كوب ماء دافئ ويضاف إليه ملعقة صغيرة من عسل الأوكاليبتوس أو عسل الليمون أو عسل البرتقال، وملعقة صغيرة من عصير الليمون، ويخلط جيدا ثم يشرب قبل النوم. دمتم دائما رائعين وبالصحة الجيدة جديرين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.